Bonjour à toutes et à tous, j'espère que vous allez bien. Je suis ravie et enchantée d'être avec vous. On se retrouve aujourd'hui pour une recette de mini cake aux graines de sésame. Cette recette est idéale pour les petits déjeuners ou pour le goûter. Je vous laisse me suivre pour la préparation. عسلامتكم ومرحبا بكم الناس الكل في كوجينة مالية. اليوم أصحابي وحبيبي حضرتكم وصفة يحبوها كبار وصغار. الوصفة دي نجموا نستعملوها للغوتي ونجموا نستعملوها الفطور الصباح، وخاصة الصغيرات العشية تو رجعوا على المكتب ويلزمهم هذو غوتي معاهم، ويلزمهم تكون حاجة خفيفة ونظيفة وما تقلقهمش وما تكونش طريه. الوصفه هذه الحقيقه تساعدكم 100%، والمكونات نتاعها في كل دار، وهي الحقيقه في متناول الجميع، ما فيهاش حاجات تتكلف بكل. اي نمشيو للكوجينه ونشوفوا المقادير وطريقه التحضير. Les ingrédients pour notre recette de mini cake, mes amis, alors il me faudra 3 verres de farine, 1 verre d'huile végétale, 1 verre de sucre, à peu près 3 cuillères à soupe de graines de sésame, 4 œufs, un sachet de sucre vanille, un sachet de la levure chimique. Et pour parfumer notre mini cake, j'utilise fleur d'oranger. Vous pouvez utiliser zeste de citron si vous souhaitez. نسملو بسم الله ونتوكلو على الله باش نحضروا الميني كيك نتاعنا. اشنو يلزمنا صحابي وحبيبي؟ يلزمنا 4 كعبات بيض، كيس نتاع سكر، 3 كيسان نتاع فارينة، كيس متاع زيت، ساشي متاع سكر فاني، وساشي متاع خميرة جاتو. باش نفوحو الميني كيك متاعنا انا مش نستعمل ما ورد، تنجمو تستعملو ما زهر، تنجمو تستعملو القارص، تستعملو بروتين تحبو انتم وتشتهو البارفان اللي تحبوه انتم. الميني كيك هذا اذا كان تحبوه يكون خفيف يلزمكم تعملو اقل ما حطيتانا فارينة. يعني مش نحط 3 كيسين متاع فارينة، انتم تنجموا تحطوا كان 2 كيسين ونص باش الكيك متاعكم اذا كان تحبوه طري. انا الكيك هذايا راهو مش يجي شايح شوية، يعني مش نستعمله للقهوة متاع الصباح، ما هوش بسكوي وما هوش جاتو، يعني يكون شايح شوية باش نبدو متفاهمين في الوصفة متاعتنا. باش كتبكم ما تقولوش راهو شايح الكيك متاعنا، الكيك هذايا يجي شايح بالطريقة هذه. اذا كان تحبوه طري شوية تنقصوا من الفارينة. السر متاع الوصفة هذه يلزمكم تركضوا البيض مع السكر كيما يلزم، ومن بعد تزيدوا المكونات الأخرى بشوية بشوية. لهنا أخذت نفس الكيس اللي كيلت به الزيت اللي كيلت به السكر، هذاك هو اللي باش نكيل به 3 كيسين متاع الفارينة. نعاود مرة أخرى ونقولكم الكيك متاعكم إذا كان تحبوه أطري يلزمكم تعملوا أقل فارينة، يعني نجموا تعملوا كاسين ونص، وإذا كان لزم تعملوا كان كاسين وكهو في صورة ما تحبوا الميني كيك هذايا يكون أطري. الفارينة بتاعتنا راهي مغربلة بالمسبق، ديما تغربلوا الفارينة بتاعتكم قبل ما تخدموا بها، اول حاجة تهووها، وثاني حاجة راهو نظافة للفارينة، يعني ما نعرفوش شنو فيها، ديما نغربلوا الفارينة بتاعتنا. Là mes amis, pour ma recette, je vais utiliser 3 verres de farine. Si vous souhaitez que votre mini cake soit léger, vous pouvez utiliser que 2 verres et demi ou plutôt 2 verres de farine si tout. Pour mesurer ma farine, j'ai utilisé le même verre pour l'huile végétale et le sucre.
لهنا حطيت 3 مغارف متاع جلجان. اذا كان تحبوا تحطوا لوز تنجموا تحطوا فستق، تحطوا اي نوعيه متاع فاكهه. الجلجلان راهو باش يعطيه اكد قرميشه في الكيك ويعطيه بنه خاصه في الكيك متاعنا، اما تنجموا تعوضوه باي حاجه اخرى اذا كان تحبوا. Une fois que j'ai bien mélangé le tout, j'ajoute une cuillère à soupe de fleurs d'oranger. Vous pouvez le remplacer avec du citron ou de l'orange ou n'importe quel parfum que vous souhaitez. كما ريتو الخليط متاعي فوحتو بما ورد، انتم تنجموا تفوحوا بما زهر، تفوحوا بالقارس، بالبرتقال، بالعطر الشيا الموجود والمتوفر عندكم في الدار. الخليط متاع الميني كيك حضر، توا ناخذ البلاطو متاعي ندهنه بالزبده ولا بشويه زيت، اذا كان عندكم ديمولاج فبها ونعمه، ونشعل الفور على 180 درجه باش نحط فيه البلاطو متاعي مده 20 دقيقه على الاقل. Mon plateau de mini cake est prêt. J'allume mon four à 180 degrés et je le mets 20 minutes à peu près. La cuisson de nos mini cakes est enfin terminée. On les laisse se refroidir pour pouvoir les déguster avec un bon thé ou un café. Je vous ai présenté une recette nature, mais rien ne vous empêche de les forer avec de la confiture ou de Nutella pour les plus gourmands. Si ma recette vous a plu, n'hésitez pas à cliquer sur le pouce bleu et vous abonner. Vous pouvez aussi mettre en place la petite cloche pour pouvoir suivre mes prochains partages. Si vous voulez me contacter sur Instagram, Facebook, c'est Cuisine Mali. Je vous embrasse et je vous dis à très bientôt pour de nouvelles recettes. صحابي وحبيبي الميني كيك متاعنا حضر كيما تراو مزيان على الاخر، وصفة بنينة نودكم ولا نشهيكم. الوصفة هذه نحضروها قوتي للصغيرات، نحضروها لفطور الصباح، نحضروها اذا كان عندنا ضيف نطيبوا كويس تي ولا قهوة في العشية ونتلموا عليها الاصحاب والحباب. الوصفة هذه مكوناتها في كل دار وفي كل مكان. ان شاء الله عجبتكم الطريقة وان شاء الله تجربوها. اذا كان عجبتكم الوصفة ما تنسونيش في الاشتراك في القناة اذا كان كنتم مش مشتركين. النقوز هذاك تحطوه يمشي باش اي وصفة جديدة توصل لكم لي كومنتير. واذا كان تحبوا تتصلوا بي على الانستغرام والا الفيسبوك راهو كويزين مالية، وبصدر رحب نجاوبكم على اي سؤال تسألوه. ما يبقى لي كان نقول لكم شهية طيبة، وان شاء الله عجبتكم الوصفة، وان شاء الله نتقابلوا في وصفة مخير واحسن، والى اللقاء.